السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم حنا معاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزرسيس ولا الكوريج ديال ليكزرسيس ديال يو اس جي. بالنسبه لهاد ليكزرسيس كاين عندنا هاد لو سي بي سي، عندنا لو سي بي سي سويفونت. عندنا واحد لو سي بي سي فيه لي شارج ديكسبلوطاسيون، فيه لي برودوي ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لي شارج ديكسبلوطاسيون كاين عندنا لاشا روفوندي دو مارشانديز زيرو، كاين عندنا لاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور 25 مليون و 800 ألف. عندنا اوتر شارج اكسترن فيهم 40 مليون. عندنا امبو اي تاكس فيه 600 ألف درهم. عندنا لي شارج دو بيرسونيل فيهم 17 مليون. عندنا اوتر شارج ديكسبلوطاسيون صفر. وبالنسبه لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون، لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون فيها مليون و 300 ألف. وعندنا واحد التوتال ديال لي شارج ديال 84 مليون و 700 ألف. بالنسبه لي برودوي ديكسبلوطاسيون عندنا لا فونت دو مارشانديز فيها زيرو. عندنا لا فونت دي بيان اي سيرفيس 83 مليون. عندنا كذلك فارياسيون دو ستوك فيه 2 مليون و 700 ألف. عندنا لي زيموبيلياسيون برودوي بار لانتربريز بور elle même زيرو. لي سبونسيون ديكسبلوطاسيون زيرو. وعندنا كذلك اوت برودوي ديكسبلوطاسيون فيهم 2900 درهم و لو ريبريز زيرو. من بعد كاين عندنا les charges financières, les produits financiers, les résultats financiers, on a le résultat courant. بالنسبة les produits non courants, بالنسبة les charges non courantes فيهم غير la VNA. بالنسبة les produits non courants فيهم غير les produits de cession des immobilisations. بالنسبة les informations complémentaires اللي كاينين عندنا في l'exercice قال لنا les dotations et les reprises sont relatives à les immobilisations. يعني جميع لي دوطاسيون اللي كاين في هاد السي بي سي، جميع لي ريبريز راهم داخلين في لي زاكتيف ايموبيليزي، يعني هما دي ريبريز اي دو دوطاسيون ستابل. هاد المعلومه نستعملوها ملي غنبغيو نحسبوا لاكاف. عندنا كذلك لو بيرسونيل اكستيريور اكوت ا لونتربريز واحد 9 مليون درهم اكور دو ليكزرسيس ان، حيت هاد لو سي بي سي ديال لاني ان، يعني عندنا لو بيرسونيل انتيريمير ب 9 مليون درهم. عندنا autre charge externe comprenant 25 مليون de charge de sous-traitance، يعني عندنا واحد la charge de sous-traitance. غنشوفوا كيفاش غنديروا له هاد لو ريتريتمون ديال لو اس جي ان شاء الله. عندنا 25 مليون ديال لو سو-تريتونس، واحد البارتيه يعني القيمه ديال 75% داخله في لا ماتيير بروميير و 25% ديال هاد المونطو داخله في المان دوفر. عندنا لي لوايي دو كريدي باي، القيمه ديالهم هي 582 ألف درهم. concerné en contrat conclu EDB N يعني l'année N pour un matériel industriel dont valeur de 3 millions dirhams يعني 3 مليون درهم. la durée de contrat هي 4 ans 4 سنين. و l'échéance de contrat غيكون عند l'entreprise باقي عندها واحد la valeur résiduelle كما تسمى la valeur résiduelle ديال مليون و 400 ألف درهم. عندنا كذلك les charges financières sont consiste à l'auteur de 400 ألف درهم. وعندنا لي شارج دانتيغي القيمه ديالهم 100 ألف درهم. هاد لي زانفورماسيون غنستعملوهم ملي غنبغيو نديرو لا ريتريتمون ديال لو سي جي. كما كتعرفوا عندنا طابلو دو فورماسيون نون تريتي، وكاين يكون عندنا طابلو دو فورماسيون تريتي. بالنسبه لي زيتاب اللي كنستعملوهم بالنسبه لهاد ليكزرسيس ديال لو سي جي، البروف كيعطيك واحد لو سي بي سي، كيعطيك سي بي سي وكيعطيك معاه لي زانفورماسيون كومبليمونتير، يعني كيعطيك البروف جوج ديال الحوايج، كيعطيك لو سي بي سي وكيعطيك لي زانفورماسيون كومبليمونتير. حنا كيكون عندنا لو سي بي سي، من هاد لو سي بي سي خاصنا نخرجوا لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا نون تريتي، يعني كنعاود سي بي سي كتعاود ترتبو يولي واحد طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. ملي كنديروا طابلو دو فورماسيون نون تريتي كنخرجوا من بعد طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا retraité. ملي كنخرجوا طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا روتريتي عاد كنمشيو نحسبوا لاكاف. يعني ليطاب الاولى عندنا هي من سي بي سي، نتحولوا من سي بي سي لطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا نون تريتي. يعني كيكون عندنا لو سي بي سي على هذا الشكل. من هذا لو سي بي سي خاصنا نخرجوا طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا نون تريتي اللي هو هذا طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا نون تريتي. يعني كناخذوا سي بي سي وكنعاودوا نرتبوه. بالنسبه لهاد لا ستركتور ديال طابلو دو فورماسيون خاص يكون محفوظ. كيكون عندي
كيكون عندي vente de marchandises en l'état ناقص achat ou revente des matières des marchandises وكتعطيني la marge brute. كنمشي هنا للسي بي سي كناخد لي ventes des marchandises كنقص منها achat ou revente des marchandises كتعطيني la marge brute. من بعد كنمشي نحسب la production de l'exercice. La production de l'exercice داخل فيها le vente des biens et services داخل فيها le vente des biens عفوا داخل فيها le vente des biens et services داخل فيها stock de production وداخل فيها les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. يعني داخل فيها هاد المونطو وهاد المونطو وهاد المونطو كنحسبوا لا سوم ديالهم كنحطهم في لا برودكسيون دو ليكزيرسيس. ابري كنمشي نحسب لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس. لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس فيها لاشا كونسومي دي ماتيير دي فورنيتور وكاين فيها اوتر شارج اكسترن اللي هما هادو achat كونسومي اي اوتر شارج اكسترن. ملي كنحسب لا مارج بروت كنحسب لا برودكسيون دو ليكزيرسيس كنحسب لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس من بعد كنحسب لا فالور اجوتي. لا فالور اجوتي هي لا مارج بروت سور لي فونت زائد لا برودكسيون دو ليكزيرسيس ناقص لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس باش تعطينا لا فالور اجوتي. من بعد لا فالور اجوتي كنزيدو لا سيفونسيون ديكسبلوطاسيون كنقصو لامبو اي تاكس وكنقصو شارج دو بيرسونيل. يعني كنزيدو لا سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون اللي هي عندنا هنا سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون كنزيدو لا سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون من بعد كنقصو l'impôt et taxes et charges de personnel. عفوا كنكليكي بلا سوري كنمشي عفوا ملي كنخرج لا فالور اجوتي كنزيد ليها سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون كنقص ليها لامبو اي تاكس كنقص شارج بيرسونيل كتعطينا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. الا كان بوزيتيف كيتسمى ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون ملي كيكون نيجاتيف كيتسمى انسيفيزونس بروت ديكسبلوطاسيون. من بعد كنزيد ليه autres produits d'exploitation كنقص ليه les autres charges d'exploitation كنزيد ليه les reprises d'exploitation et transfert des charges وكنقص ليه les dotations d'exploitation باش تعطينا le résultat d'exploitation. من بعد كيكون الطابلو دو فورماسيون بحال لو سي بي سي نحطو فيه نفس لو ريزولطا فينانسيير نفس ريزولطا كورونت يعني كتعطينا لا ريزولطا ديكسبلوطاسيون زائد لا ريزولطا فينانسيير كتعطينا لو ريزولطا كورونت كنزيدوها ليها لو ريزولطا نون كورونت باش تعطينا لامبو سور لي ريزولطا وفي الاخر كنخرجوا لو ريزولطا نيت. يعني ليطاب الاولى هي كناخذ لو سي بي سي وكنحولو لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا نون تريتي. من بعد كناخذ هاد لي فورماسيون اللي كاينين عندي كما شفناهم هاد لي فورماسيون اللي كاينين عندي اوتر انفورماسيون كومبليمونتير وخاصني نشوف لو تريتمون اللي خاصني ندير لهاد لي فورماسيون. غتاخدوا هاد لي فورماسيون عندكم ونوريكم كيفاش غنخدموهم. كاين عندنا شارج دو بيرسونيل اكسترن يعني بيرسونيل انتيريمير 9 المليون. كاين عندنا لا سوتريتونس كاين عندنا الكريدي باي وكاين عندنا لي شارج فينانسيير. يعني المرحله الثانيه هي ان كناخذوا الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا نون تريتي وكنحولوه للطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا تريتي. يعني كندير ليه لو تريتمون. لو تريتمون هو ديك لي فورماسيون اللي كنحولوهم اللي كاين فيهم لو كريدي باي لا سوتريتونس charge personnel intérimaire, la subvention d'exploitation et les charges financières. بالنسبة le personnel externe à l'entreprise, à retrait كنحيدوهم les charges externes et ajouter aux charges de personnel. يعني هذيك القيمة ديال 9 مليون كنحيدوها من charge externe وكنزيدوها في charge de personnel. بالنسبة ل sous-traitance عندنا واحد القيمة ديال la sous-traitance اللي هي 25 مليون كنحيدوها من اوتر شارج اكسترن يعني كنحيدوها من اوتر شارج اكسترن وفين كنزيدو 75% اللي هي 18 مليون و750 الف في اشا دي ماتيير دي فورنيتور وكنزيدو 25% اللي هي 6 مليون و250 الف شارج دو بيرسونيل. بالنسبه للكريدي باي الكريدي باي عندنا واحد لووايي ديال الكريدي باي اللي القيمه ديالو 582 الف اللي غادي نحيدوه من حتى من اوتر شارج اكسترن وفي كنزيدوه في لي دوطاسيون او زامورتيسمون او لي زانتيري. كيفاش كنحسبوا هاد لي دوطاسيون دامورتيسمون؟ لا دوطاسيون او زامورتيسمون هي كناخذوا القيمه ديالو هي 3 مليون كنقصوا ليه لا فالور ريزيديال ولا القيمه ديالو ملي كتسالى الكونطرا يعني الفالور ديالو ناقص لا فالور ريزيديال
وكنقسموه على العدد ديال لي زاني اللي كما عطانا هو 4، يعني 3 المليون ناقص مليون و400 ألف مقسوم على 4 باش تعطينا 400 ألف درهم. هذه كندخلوها في لو دوطاسيون او زامورتيسمون. داكشي اللي بقى على هاد لو لويي، يعني كناخذوا هاد لو لويي كنقصوا منه لي زامورتيسمون، كيبقى لونتربريز بحال شارج فينونسيير ولا انتيغي. بالنسبه لي سكونت اي ريغلومون روتريتي كنحيدوه من لي شارج فينونسيير وكنزيدوه بالنسبه لي شارج ديكسبلوطاسيون، كنقصوه من شارج فينونسيير وكنزيدوه في اوتر شارج ديكسبلوطاسيون. هادوك لي زانتيري اللي كما شفناهم في المعطيات. يعني ملي كندير هاد لي تريتمون كنعرف فين غنحيد واحد لو مونطون، فين غادي نزيدو، فين غادي نحيد واحد لو مونطون وفين غادي نزيدو، كندير هاد العمليه. يعني كيفاش كنتحولوا من هاد لو طابلو دو فورماسيون نون تريتي لو طابلو دو فورماسيون تريتي، يعني كنزيدو لي مونطون. هنا عندنا القيمه الحقيقيه في لو مونطون بالنسبه للطابلو هاد 25 مليون و800 الف هو المونطون ديال اشا كونسومي بالنسبه للطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا نون تريتي، وكنزيدو ليه 18 مليون كما حسبناها بالنسبه لا سو تريتونس. كما قلنا في لا سو تريتونس كاين فيها واحد 75% اللي غتدخل في اشا كونسومي دي ماتيير اي فورنيتور. اوتر شارج اكسترن القيمه ديالهم بالنسبه للطابلو دو فورماسيون نون تريتي هي 40 مليون. كنقصوا لي مونطون ديال لا شارج دو بيرسونيل انتيريمير ولا بيرسونيل اكسترن على لونتربريز، كنقصوا القيمه ديال لو سو تريتونس وكنقصوا القيمه ديال لو كريدي باي. بالنسبه لو شارج دو بيرسونيل عندنا القيمه ديالهم بالنسبه لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا نون تريتي هي 17 مليون. كنزيدوه 9 المليون ديال بالنسبه لو بيرسونيل انتيريمير ولا اكستيريور على لونتربريز، وكنزيدوه 25% ديال لو سو تريتونس. لي شارج ديكسبلوطاسيون كما شفناهم عندنا لي زانتيري اللي حيدناهم لي شارج فينونسيير اورديناهم اوتر شارج ديكسبلوطاسيون. هنا لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون القيمه ديالهم بالنسبه للطابلو دو فورماسيون نون تريتي هي مليون و 300 الف، كنزيدوه لا دوطاسيون ديال الكريدي باي هي 400 الف. بالنسبه لو شارج فينونسيير كنزيدو ليه هاد القيمه ديال لو كريدي باي، يعني القيمه ديال القيمه ديالو بالنسبه للطابلو دو فورماسيون نون تريتي هي 500 الف. كنزيدوه لي زانتيري ديال الكريدي باي اللي هي 182 ألف درهم، وكنقصوا لي شارج دانتيغي. هكا كتعطينا هاد لو طابلو ولا طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا تريتي. الا شفنا كاين الفرق بالنسبه للطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا نون تريتي ولا طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا تريتي. هنا لا فالور اجوتي هي 19 مليون و900 الف، هنا لا فالور اجوتي هي 35 مليون و732 الف. بالنسبه للاكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون هنا 2 مليون و 300 الف، هنا 2 مليون و 882 الف. كيتغيروا عندنا لي مونطون ملي كنديروا لي تريتمون على لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. كما شفنا لي زيتاب اللي كنتبعوهم كناخذوا لو سي بي سي. لو سي بي سي كنتحولوا لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا نون تريتي. ابري من طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا نون تريتي كنتحولوا لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا تريتي اللي هو هذا، يعني المرحله الثانيه غندوزو ليها هو لا كاف. دابا نحسبوا لا كاباسيتي دو تو فينانسمون. نبداو بلا ميثود اديتيف. بالنسبه لا ميثود اديتيف هذا الطابلو هو اللي كنستعملو. عندنا فين كنطلقوا كناخذوا لو ريزولطا نيت. بالنسبه لا ميثود اديتيف كنطلقوا من لو ريزولطا نيت. عندنا لو ريزولطا نيت في لو طابلو فورماسيون دو ريزولطا تريتي هي 500 ألف و 850 درهم. كنزيدوه لي دوطاسيون اللي هما دورابل. لي دوطاسيون اللي هما دورابل بالنسبه للتمرين ما عندناش دي دوطاسيون فينونسيير وما عندناش دي دوطاسيون نون كورونت عندنا غير لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. وعندنا كمعطى بالنسبه لي زانفورماسيون كومبليمونتير عندنا جميع لي دوطاسيون وجميع لي ريبريز داخلين في لاكتيف ايموبيليزي يعني دورابل. يعني كما شفنا في الفيديو ديال لاكاف لا ميثود اديتيف كنستعملوا لي زاليمون دورابل ولا لي زاليمون ستابل. داكشي علاش دخلنا 17 مليون 700 الف كما كان عندنا في لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون اي بروفيزيون. من بعد كنزيدوه لا في ان ا ديزيموبيلياسيون. الا شفنا لا سي بي سي فيه لا في ان ا القيمه ديالها 88 الف درهم.
ابخي كنقصوا لي روبريز. عندنا في سي بي سي ما كاينينش عندنا لي روبريز. من بعد كنقصوا كذلك البرودوي دو سيسيون ديزيموبيلياسيون. كاين عندنا في السي بي سي القيمه ديالو هي 300 ألف درهم. كما قلت لكم في السي بي سي لي شارج فينانسيير اي لي شارج نون كورونت اي لي برودوي نون كورونت داخل فيهم غير هاد لا في ان او والبرودوي دو سيسيون ديزيموبيلياسيون بالنسبه لهاد لو كا. وكتخرجنا في الاخر لاكاف هو 1,988,850 درهم. الا كاين عندنا لي ديفيدونس في ليكزارسيس كنقصوا لي ديفيدونس وكيخرج لنا لوطو فينانسمون. نشوفوا دابا لا كاباسيتي دوطو فينانسمون بلا ميثود سوستراكتيف. بالنسبه لا ميثود سوستراكتيف كما قلنا كنبداو بليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. كناخذوا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون كنقصوا ليه لي برودوي انكيسابل وكنزيدوا ليه لي برودوي انكيسابل وكنقصوا ليه لي شارج ديكيسابل. بالنسبه لهاد لا ميثود اللي هي لا ميثود سوستراكتيف كنعتمدوا على لي زيليمون اللي هما سيركولون وكنحيدوا لي زيليمون اللي هما دورابل. هنا عندنا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون هو 2,882,000 ألف. بالنسبه للبرودوي انكيسابل كنبداو بالنسبه للبرودوي ولا اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون كما كاين عندي هنا في طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا تريتي. عندي اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون نورمال اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون القيمه ديالهم هي 200,900. بالنسبه لي روبريز ديكسبلوطاسيون لو ترانسفير دو شارج ما عنديش. بالنسبه لي برودوي فينانسيير ما عندي لي برودوي فينانسيير القيمه ديالهم 600,000. بالنسبه لي برودوي نون كورونت كناخذهم ولكن سوف لي برودوي كناخذوا لي برودوي نون كورونت وكنحيدوا منهم لي برودوي دو سيسيون ديزيموبيلياسيون. وكما شفنا بالنسبه كما قلت لكم في الاول السي بي سي فيه لي شارج نون كورونت فيهم غير البرودوي دو سيسيون ديزيموبيلياسيون يعني كنحطوا صفر. ابخي كنجمع التوتال ديال هاد ديال لي برودوي كنحطهم كنلقى 3500. بالنسبه لي شارج ديكيسابل عندي اوتر شارج ديكسبلوطاسيون. شفت هنا اوتر شارج ديكسبلوطاسيون فيه 100,000 درهم. دوتاسيون ديكسبلوطاسيون عندنا واحد دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اللي كما شفنا في اوتر. بالنسبه لي زانفورماسيون كومبليمونتير ان لي دوتاسيون كلهم داخلين بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي. يعني هنا كنخدموا بلي زيليمون سيركولون يعني كنحيدوها ما كتبقاش. الا عطانا مثلا واحد التمرين كيقول لها القيمه دورابل هي القيمه اللي سيركولون كناخذوا القيمه كناخذوا داك التوتال ديال لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون وكنحيدوا منهم داكشي اللي هو دورابل باش يبقى لنا داكشي اللي هو سيركولون. عندنا لي شارج فينانسيير هنا هما لي شارج فينانسيير القيمه ديالهم 582,000 كنحطها هنا. انا كنحيدو ديما الا كانت عندي واحد لي دوتاسيون ولا واحد دوتاسيون ديال دوتاسيون فينانسيير ستابل كنحيدوها. هنا لي شارج نون كورونت كنحيدو لي دوتاسيون ستابل وكنحيدو كذلك لا في ان ا. عندنا في التمرين عندنا لي شارج ديكسبلوطاسيون ولا لي شارج نون كورونت فيهم غير لا في ان ا كنحيدوها كيبقى لنا زيرو. وكنحيدو كذلك لامبو سور لو ريزولتا اللي هو كان عندنا في التمرين 200 ولا 214,650 درهم. كنجمع التوتال ديال هاد لي شارج ديكيسابل كتعطينا 896,650. هنا كنديرو لي شارج ولا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون زائد لو برودوي انكيسابل موان لي شارج ديكيسابل باش تعطينا لوطو فينانسمون ولا الكاباسيتي دوطو فينانسمون اللي هي 1,988,850 درهم. غنكون سالينا هذا التصحيح. كنتمنى انكم استفدتوا معنا بالنسبه لهذا الفيديو. بون كوراج والله يعاونكم و بون شانس.